السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة زكي للغة الفرنسية مع درس من دروس التعليم العتيق السنة الثالثة إعدادي. الدرس ديال اليوم غنشوفو لي كومبليمون سيركونسونسيل دو طون و دو مانيير. لي كومبليمون سيركونسونسيل دو طون و دو مانيير. غنشوفو شنو هما لي كومبليمون سيركونسونسيل دو طون و دو مانيير، شنو هما المميزات ديالهم. إلا بغينا نشرحو ان كومبليمون سيركونسونسيل دو طون و دو مانيير، on peut dire que c'est un complément du verbe. يعني هو انه عنده علاقه بالفيرب. كيفاش عنده علاقه بالفيرب؟ هو كيشرح لنا الظروف، داكور، il précise la circonstance où se déroulent les événements. يعني هنايا كيشرح لنا الاحداث او الظروف ديال الاحداث اللي كاينين في ديك الجمله. بيان، من بين الخصائص ديال لي كومبليمون سيركونسونسيل دو طون و دو مانيير هما انه اول حاجه نقدروا نديبلاسيهم، نديروهم في الاول الجمله، في الاخر الجمله، في الوسط الجمله، ما كاينش اشكال. ونقدروا حتى كاع نحيدوهم بلا ما يتعطل المعنى. انا كنهضر لكم على المعنى، يعني الجمله كتكون جمله مفيده. هذا لا يعني بانه الا تحيدوا راه ما عندهمش زايدين ناقصين، لا. كما قلنا هما كيشرحوا لنا الظروف، فاش كيدوروا دوك الاحداث او داك الفعل، الظروف ديال الاجراء ديالو. هادشي اللي غادي نشوفوا في هذا الدرس على بركه الله. غنبداو. Les visiteurs ont discuté avec les peintres lors de la pause café. Lors de la pause café. Bien. Lors de la pause café. Les visiteurs, je vois les visiteurs. الزوار ont discuté avec les peintres. يعني ناقشوا ولا هضروا مع les peintres. Les peintres هما صحيح، les peintres هما الرسامون والفنانين التشكيليين. الفنانين التشكيليين لي بانتر هما الرسامه اللي كيرسموا. لي فيزيتور اون ديسكوتي، يعني هنا عندنا واحد المعرض فيه الصور، ولي فيزيتور الزوار مشاو كيهضروا مع الناس اللي كيديروا دوك الصور، يعني اللي يرسموا دوك الصور، لي بانتر اللي هما الرسامون. لي فيزيتور اون ديسكوتي افيك لي بانتر لور دو لا بوز كافي. لور دو لا بوز كافي يعني اثناء فتره الاستراحه. بوز كافي هنا كاينه كافي، ولكن هي استراحه قهوه في اي متحف كنتي فيه وكان فيه كاين فيه يعني عرض او معرض ديال الصور ولا شي تكوين ولا شي حاجه، كتكون واحد لابوز كيسميوها لابوز كافي، اللي كتعني استراحه قهوه، ان الواحد يشرب شي قهوه، عصير الى اخره، كيسميوها بوز كافي. ولكن هنايا اثناء فتره الاستراحه، هذا هو المقصود ديالنا. داكور. Lors de la pause café, il y a فترة الاستراحة. Lors de la pause café, هنايا les visiteurs ont discuté avec les peintres. يعني les visiteurs مشاو داروا شافوا الصور، من بعد فترة الاستراحة كيناقشوا هاد الصورة مزيانة، هاد الترسمات هنايا، يعني lors de la pause café يعني أثناء فترة الاستراحة. هنا شنو عندنا؟ مانيير طريقة أو لو طون الزمن، صحيح؟ لو طون، ولو طون كنلقاوه باش كون، إمتى؟ Quand les visiteurs discutent-ils, quand les visiteurs ont-ils discuté avec les peintres? يعني هنا كنطرح السؤال والجواب ديالو les visiteurs ont discuté avec les peintres lors de la pause café. يعني أثناء فترة الاستراحة. هذه c'est un complément circonstanciel. C'est un complément c'est circonstanciel de temps T. CCT كتعني complément circonstanciel de temps. Bien. Le héros, البطل, a interprété son rôle. البطل جسد دوره، son rôle, a interprété يعني شخص، interprétation. Le héros a interprété يعني شخص، a interprété son rôle دور ديالو avec beaucoup de talent. Avec beaucoup de talent يعني باحترافية كبيرة. يجسد الدور ديالو يعني باحترافيه او مهاره عاليه. افيك بوكو دو تالون هنا كيفاش؟ واش هذا الزمن؟ لا، الطريقه ديال تجسيد الدور. هنايا لا كيسيون اللي نقدروا كومون، كيف جسد البطل دوره. كومون لو هيرو a-t-il interprété son rôle avec beaucoup de talent. يعني سي ام CCT كتعني complément circonstanciel de temps. يعني هذا سي
CCM كتعني complément circonstanciel de manière. داكوغ؟ يعني خصكم تفهموا الجملة باش تفهموا واش complément circonstanciel de temps ولا complément circonstanciel de manière. يعني واش هو ديال الزمان ولا ديال الطريقة أو الكيفية. Bien. Il mange proprement. Il mange proprement. Déjà عندنا واحد الكلمة اللي هي propre اللي كتعني نظيف نقي، ولكن هذه المعنى ديال proprement ماشي نقي ولا نظيف، لا. Il mange proprement يعني كياكل ولكن بنظام. كاين اللي كياكل كيعمر وجهه خارجين سميتو الماكله كاينه فوق فم ديال، لا هذا il mange proprement. داكوغ؟ يعني كياكل ولكن كياكل بواحد الطريقه اللي هي رزينه او طريقه اللي هي بروبر، اللي كتعني طريقه اللي هي فيها نوع من الهدوء من اللباقه الى اخره. il mange proprement. هذه الزمن ولا الطريقه؟ طريقه يعني لو كومبليمون سيركونسانسيل دو مانيير. proprement هنا كتبين لنا الطريقه ديال الاكل. دو مانيير CCM اللي كتعني كومبليمون سيركونسانسيل دو مانيير. Bien. Je viendrai te voir la semaine prochaine. Je viendrai, c'est le verbe venir au futur. Je viendrai, غادي نجي نشوفك. Je viendrai, يعني باقي ما شافو ولكن je viendrai par exemple par téléphone. شي واحد كيهضر وفي الاخر قال لي je viendrai te voir la semaine prochaine. غادي نجي نشوفك la semaine prochaine. الأسبوع la semaine. الأسبوع prochaine مقبل. Je viendrai te voir la semaine prochaine. شنو عندنا هنايا؟ manière ولا temps؟ complément circonstanciel de temps ولا complément circonstanciel de manière؟ واش عندنا هنا الزمان ولا عندنا الطريقة أو الكيفية اللي غادي نزورك ولا إمتى غادي نجي نزورك؟ صحيح. complément circonstanciel de manière. صحيح؟ لا complément circonstanciel de temps. دابا غير كنشوف شكون اللي مركز معايا شكون اللي ما مركزش. كومبليمون سيركونسانسييل دو طون. اللي صحح ليا قال لك لا ماشي ماني غير لو طون راه مركز. بيان. سيسيتي كتعني كومبليمون سيركونسانسييل دو طون. بيان. شنو قلنا قبيله؟ قلنا بان من بين الخصائص ديال لو كومبليمون سيركونسانسييل دو طون لا دو مانيير سوبريمي نحيدوه ولا ديبلاسي نديروهم في الاول. نشوفوا كاع واش ممكن. Les visiteurs ont discuté avec les peintres lors de la pause café. غادي ناخدو هادي في الأول. Lors de la pause café, les visiteurs صحيح يعني أثناء فترة الاستراحة الزوار ناقشوا مع الرسامين. صحيح. Lors de la pause café, les visiteurs ont discuté avec les peintres. نشوفوا الوسط. Les visiteurs ont discuté lors de la pause café avec les peintres. يعني ممكن أنه تقولوا بأن الزوار ناقشوا أثناء فترة الاستراحة مع لي بانتر. ممكن. وأصلا هي كاينة في الأخير. يعني إلي ديبلاسابل يعني ممكن إلي ديبلاسابل يعني ممكن باش نحولوهم. غنحيدوها كاع. لي فيزيتور أون ديسكوتي افيك لي بانتر. الزوار ناقشوا مع الرسامين. واش معنى تم؟ صحيح تم. غير إلا زدت لور دو لا بوز كافي كنحدد الظرف أو الظرفية فاش ناقشوهم يعني او المكان فاش او الزمان فاش ناقشوهم اللي هو اثناء فتره الاستراحه. يعني ممكن تحيد ممكن ديبلاصا. نشوفوا هنايا الا قلت لكم نحيدو في الاول نحيدو هذاك افيك بوكو دو طالون. لو هيرو ا انتربريتي سون رول. البطل شخص دوره. بمعنى تام. صحيح. يعني نورمالمون غنقولوا بان هذا البطل شخص الدور ديالو شخصو. صحيح. يعني المعنى تام. ولكن الا قلت لك لو هيرو ا انتربريتي سون رول افيك بوكو دو تالون كنزيد لك الاضافه ديال هاد انتربريتي هاد التشخيص كيفاش داز. واش داز افيك بوكو دو تالون يعني راه شخص الدور ديالو يعني بجداره يعني باحترافيه الى اخره. يعني هنا بينت لو فيرب كيفاش داز مزيان. افيك بوكو دو تالون. دابا نسبقوا هادي. افيك بوكو دو تالون لو هيرو ا انتربريتي سون رول.
باحترافية كبيرة شخص البطل دوره. صحيح، ممكن هذه تكون في الأول. avec beaucoup de talent le héros a interprété son rôle. يعني باحترافية كبيرة البطل شخص دوره. le héros a interprété البطل شخص باحترافية كبيرة avec beaucoup de talent son rôle. ممكن يعني راه هنايا ممكن يكون في الأول في الآخر ولا في الوسط. نفس الشيء il mange proprement il mange نقدروا نحولو il mange proprement il mange برزانة كياكل ولا بطريقة اللي هي يعني لبقة il mange يعني كياكل. ممكن هذا تكون في الأول وتكون في الآخر. الوسط ما نقدروش نديروها فيه حيت كاين غير هنا لو سوجي و لو فيرب، ما يمكنش يكون في الوسط. ما نقدروش نفرقوا il مع سميتو. غنذكر عطيني شي حوايج اخرين يعني il mange proprement il mange حيت هاد il mange ما نقدروش نفرقوها حيت هي واحد. كاين سوجي فيرب il mange proprement il mange يعني ممكن نحولوهم. هذا هو ليسونسيال لانه كيتغير. وقدر كاع نحيدوها هنايا هذه بروبرومون نحيدوها نقولوا il mange كياكل. ممكن تحيد كامل بروبرومون ونديرو il mange. نفس الشيء بالنسبه لهذه يعني لو هيرو انتربريتي سون رول بلا ما نديرو كاع افيك بوكو دو تالون ولا حتى حاجه. نفس الشيء بالنسبه بروبرومون il mange صافي. يعني من بين الخصائص ديال لو كومبليمون سيركونسونسيال دو طون دو مانيير انه راه كيديبلاصا. نقدر نديرو في الاول في الوسط في الاخير. تقدر كاع تحيد وما تعطلش الجمله. انا كنقول لكم الجمله كتبقى مفيده ماشي كنقول لكم راه نفس لا ماشي نفس حيت هنايا عندنا لو سي سي ام اللي هو لو كومبليمون سيركونسونسي دو مانيير ولا لو سي سي تي اللي هو لو كومبليمون سيركونسونسي دو طون. عندهم واحد الدور ماشي ما عندهمش دور غير زايدين غير هكاك لا عندهم الدور اللي كيبينوا لنا الظروف ديال الفعل. الظروف ديال فاش كيدوز داك لو فيرب داك لاكسيون داك الحدث ماشي غير زايدين. انا كنهضر لكم على جمله مفيده حيت كاينين شي حوايج الا حيدناهم في الجمله كتاثر ما كيبقاش معنا. داكوغ هنايا لا لو كومبليمون سيركونسونسي دو مانيير اي دو طون كيديبلاصاو. يقدر يكونوا في الاول ولا في الاخير في الوسط. نقدر نحيدوهم وكتبقى جمله مفيده. جو viendrai te voir حيدو كاع حنايا لا سيمين بروشين. جو viendrai te voir غادي نجي نشوفك ولكن ما حددتش ليك امتى. جو viendrai te voir غادي نجي نشوفك. حتى تقول لي امتى عاد كنحدد لك انا ولكن الا قلت لك جو viendrai te voir غادي نجي نشوفك فهمتيني يعني جمله مفيده يعني فهمت اش كنقول. جو viendrai غادي نجي نشوفك صافي. ولكن الا قلت لك لا سيمين بروشين حددت لك الزمان. لا سيمين بروشين يعني لا سيمين بروشين هو الاسبوع المقبل. نقدر دابا هادي نزيدوها في الاول لا سيمين بروشين الاسبوع المقبل جو viendrai te voir غادي نجي نشوف. صحيح المعنى صحيح. جو viendrai لا سيمين بروشين te voir ممكن غادي نجي الاسبوع المقبل نشوفك ممكن. جو viendrai لا سيمين بروشين te voir لا سيمين بروشين جو viendrai te voir ولا جو viendrai te voir لا سيمين بروشين. هادشي اللي عندنا في هاد لي كومبليمون سيركونسونسيال دو مانيير اي دو طون. ضروري انك تفهم الجمله باش تعرف اشنو هو لو كومبليمون سيركونسونسيال دو طون الكلمه الداله على الزمن ولا لو كومبليمون سيركونسونسيال دو مانيير يعني جمله داله اللي فيها دلاله ديال كيفيه او طريقه القيام بهذا الفعل اللي كاين داخل الجمله. وكما قلت لكم انه بالنسبه لو طون كنلقاو كون يعني متى كون. وبالنسبه لو كومبليمون سيركونسونسيال دو مانيير كنلقاوه بكومون يعني كيف. كاينه كون متى وكاينه كومون اللي هي كيف. يعني هادشي اللي عندنا في هاد الدرس. نتمنى ان الدرس مفهوم وفهمتوه على احسن وجه. ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا خاصيه الجرس باش يوصلكم كل جديد. بارطاجيو الفيديو باش يوصل اكبر عدد ممكن. كاين عندكم اقتراحات او تساؤلات اسفل الفيديو غتكتبوهم. كنتمنى لكم التوفيق. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.